الا بغيتي ما تعلقيش بزاف شي شخص، خاصك تبدلي واحد الحاجه. Alors، التعلق امتى كيكون؟ الا كان هذاك الشخص هو محور الحياة ديالنا، هو حاجة اساسية عندنا، OK. Donc انت الا كانت عندك حياتك، كان عندك توازن في الحياة ديالك، كتعرفي الناس، عندك خدمتك، عندك قرايتك، عندك عائلتك، عندك les amis ديالك، عندك sport ديالك، عندك خريجات ديالك بينك وبين راسك، هذيك العلاقة فاش كتجي كتكون اضافه جميله، اضافه زوينة لحياتك، ماشي حاجة اساسيه، حيت حياتنا ما كدورش autour d'une seule personne. الا بغيتي تفهمي اكثر وبغيتي تعطي التوازن اكثر لحياتك، تابعي قناة يوتيوب هذه حياتك، ونهار الجمعة مع 9 ديال الليل. بقاي على خير.